أملاخ بزح ساعن بزح منقدن قدم نبوتاتنا ودبيات كيرو تزاربو أبزن دحروت معالفتات قنا بتوراس كله زقبرو ون علم زفتر ودو غيرو تزاربنا ناي علاتو أبناي لاتين قداس يزنب نبابات قال أملاخ قداماي نباب كلاي مصحف نقص معرف حمشته كفقد حدك ساع فقدي عسرتو حمشته نمان حلقة سراويت نقص سوريا برتوع جقنا سبعي نبري اغزابي هرباو غيرو نسوريا عوات هيوم سلز نبري دما أبقد مقويتو عبين كبورن نبري قناخ زيف حمام قربت نبرو سورياويان مسرائيل مز أبستقبر ووق كمدر سيال حانتي نشتو قوالماري خوم وسيدوم نبرو لساد ما أقلقالي سبيت نأمان كوينا نبرت نما بيتاها قويتايسي نبتاب سماريا زلو نبي انتزخيد كاب حمامو محويو نيرو بلتا نأمان كا نام نقص كيدو نتئتا كاب إسرائيل دمسات قوال زبولتو نقرو اتو نقص سوريا دما امبارسي كيد أنا خان نقص إسرائيل ملقتي كصدل إيابلو شعونسو 30,000 قرشي برورن 6,000 قرشي ورقن 10 قيار كداونتن حيزو خده نتا ملقت دما ننقص إسرائيل أبصحلو نسا إنه نئمان قلياي نزا ملقت زيقا حيزو يمسكا علمو كاب حمامو كمتحويو قبر تبل نبرت وتنقص إسرائيل نتا ملقتي مسام ببا كداونتو قديدو نزسباي زي كاب حمامو كحويو إلو سدد اللي زقتلن زحوانسي آندو أملاقيه نسوكو واقع مقنيات راي يدلين كمزلو بجاهم فلوطون رأيون بلاي الساعتي ناي أملاق سب نقص إسرائيل كداونتو كمز قدده مسمعي نابتو نقص ليخو سلمنتاي كايخا كداونتخا زقدتكا اتسباي أب إسرائيل نبي كمزلو كفلسي نباي يمصابلو سلازي نمان بفراسن بسرغلاتاتون مصيو أب أفدق بيت إلسا دوبلي إلسا كا نابولي إخو سديدو نابير دانوس كيدمو 7 ساع تحسب قربت كادما كحو إيوالو نمان جنا كوريو خدمو نو عنس برقز وصيو بسم እግዚአብሔር أملاخو تمهليلو أبلعلتي زحمامي قربتي سلال إيدو أوديقو زحويني مسيلن نيرو كاب كل ميات إسرائيل اتي عبد ماسوكو أبانان فريبان زبهال رباطات دو قدا أيبلسن أبوت حاسي بدو أيمي حوي خندما بلي تقطعيخا تمليسو خده قلاو أغنا قربي لهم ويتاي إذنبي صنوع نجر انتز الزكاس أيمي قبر كاندو نيركا بلوو تحاسب محوي انت بلكا قدا انتاي ألو إلوم تزاربوو شعو وريدو كمتي إلسا أزبلو أب يردانو 7 ساع تحالي قربوتو خا حوي كم قربت نيشتو قلعا خوينو دما صري شعو نيمان مسكلهم قلاو تمليسو نابتي ناي أملاخ سب مسي أب قدميو داويلو دما نو حجس بجكا أملاخ إسرائيل كالا أملاخ كمزيلبو فولتكو حجيخا كاب قلياخا قص برخت بجخا تقبل بلو كالاي نباب كم مزمور داويت مزمور 4 كلتن كفقد حدك ساع فقد سلسته مزمور 4 سلستن كفقدي حدك ساع فقدي حمشته إرابنا بعين مايات كم تنافق أنا خا وغزابيهر ناخا نافق اللهو ناخان حياو أملاخ نافق اللهو وأملاخي أنا مسي اسمع عسكوني أقدميخا زسجد ليتن معلتن أبكي اللهو نبعتيون تقلبكو صلاتيكا كل جزي أملاكا أبي الله يبلوني الله وأملاخ بين اللي مستي فرهات إغزابيهر زي بلو هزبي تماغوت اللي حاساون عماس انسب أدحنني حيلي زخنكا أملاخ نسغايقا سلمنتاي دا دربيخاني سلمنتاي كي بسر طقعات سلاي
ከይቋረጽኩ ዝሓዝን ብርሃን ካን ሓቂ ካን ላኣኽ ንሳተን ይምርሓኒ ናብ ጽዮን ናብታ ቅድስቲ እምባኻን ናብታ ምሕደሪኻ ዝኾነት ቤት መቕደስን የብፅሓኒ ሽዑ ወኣምላኽ ናብ መሰዊኢኻ ከኣቱ እየ ንስኻ ናይ ደስታይን ታሕጓሰይን መሰረት ኢኻ ወኣምላኽ ኣምላኸይ ብበገና ከመስግነካ እየ ስለምንታይ ዝጉሂ ስለምንታይ ከ ዝህወኽ ተስፋይ ኣብ ኣምላኸይ ክገብር እየ ንመድሓንየይን ኣምላኸይን መሊሴ ከመስግኖ እየ ሳልሳይ ንባብ ካብ ወንጌል ሉቃስ ምዕራፍ 4 ካብ ፍቕዲ 24 ክሳዕ ፍቕዲ 30 ዓሲዒቡኻ ነቢ ኣብ ዓዲ ከቶ ከምዘይ ከብር ብሓቂ እብለኩም ኣለኹ ብዘበን ኤልያስ እቲ ሰማይ 3 ዓመትን 6 ወርሕን ዝተዓጽወሉ ኣብ ኩላታ ምድሪ ከዓ ብርቱዕ ጥሜት ዝኾነሉ ወርሓት ኣብ እስራኤል ብዙሓት መበለታት ከም ዝነበራ ብሓቂ እብለኩም ኣለኹ እንተኾነ ኤልያስ ናብታ ሓንቲ መበለት ሰበይቲ ኣብ ሰጵራታ ናይ ሲዶና እትርከብ ዳ እምበር ካብተን ናብቲ ሓንቲ እኳ ኣይተላእከን ብዘበን ነቢ ኤልሳዕ እውን ኣብ እስራኤል ብዙሓት ለምጻማት ነይሮም እንተኾነ ብዘይካ ንእማን ስራዊ ካብኣቶም ሓደ እኳ ኣየንጽሕን በሎም እቶም ኣብታ ቤት ጸሎት ኣይሁድ ዝነበሩ ኩሎም ነዚ ምስ ሰምዑ ኣዝዮም ተቆጥዑ ሽዑ ተንሲኦም ካብ ዓዲ ናብ ወፅኢ ኣውፅኦም ከዝፍዎ ከዓ ናብ ገምገም እታ ዓዶም ተሰሪሓትሉ ዝነበረት ኩርባ ወሰድዎ ንሱ ግና ብማእከሎም ሓሊፉ ከደ እዚ ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ እዩ ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ ዝተመስገነ ይሁን